أهلا ومرحبا بكم أصدقائنا ومتابعينا الأعزاء. اليوم سنقدم لكم أقراص صغيرة لعلاج السعال وتقوية جهاز المناعة لمحاربة الإنفلونزا ومحاربة الالتهابات في الجهاز التنفسي وطرد البلغم وتخفيف السعال الجاف. تابعونا بهذه الوصفة المنقولة من قناة التداوي بالأعشاب ووصفات إسماعيل بعد الفاصل. فضلا وليس أمرا أن تشترك معنا في القناة وتفعيل زر الجرس، ولا تنسوا الوضع على لايك أسفل الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني المشاهدين، أخواتي المشاهدات، السلام عليكم. اليوم إن شاء الله حنتعلم الأقراص اللي أمامنا الآن. هذه الأقراص إخواننا المشاهدين هي بأمر الله أولا وأخيرا تستخدم لعلاج السعال وتقوية الجهاز المناعي وأيضا محاربة الإنفلونزا، وأيضا المكونات التي سوف نستخدمها في هذه الوصفة طبيعية 100%. أيضا هذه الوصفة تستخدم لطرد البلغم. أقراص رائعة جدا جدا، سوف نعلمكم طريقة صناعتها: سكر، زنجبيل طازج، القرنفل، عسل النحل، بودرة العرقسوس، وأيضا بودرة الزنجبيل المجفف. الآن مباشرة نبدأ في طريقة تحضير هذه الخلطة على بركة الله، الخلطة الرائعة جدا لمحاربة السعال. قومي أختي بالله بوضع كوب واحد من السكر، وأضيفي إليه نصف كوب واحد من الماء. ابدأي عملية غلي هذا السكر أو غلي هذا الماء، وقومي بعملية التحريك حتى يذوب السكر داخل الماء. تأكدي من أن السكر قد ذاب في داخل الماء. الآن بعد ذلك أضيفي ملعقتين من الزنجبيل الطازج. الزنجبيل الطازج، هذا الزنجبيل الطازج الذي تم هرسه عبر الهون أو المدقة مفيد جدا جدا أخواتي في الله، حيث يتمتع الزنجبيل بخصائص تساعد على تحفيز المخاط، وبالتالي يؤدي إلى تخفيف السعال الجاف. أيضا الزنجبيل أخواتي في الله اللي حطينا منه ملعقتين أخواتي في الله يحتوي على مواد مضادة للأكسدة تطهر الحلق وأيضا تطهر الجهاز التنفسي. بعد ذلك أضيف أختي بالله ملعقة واحدة من القرنفل المهروس، ملعقة صغيرة تقريبا 6 أو 7 أكباش. يحتوي أخواتي في الله القرنفل على مادة عطرية مضادة للجراثيم وأيضا مطهرة من الميكروبات. أيضا يخفف القرنفل يخفف من البلغم، ويخفف أيضا من كمية المخاط المتواجدة في الحلق والقصبات الهوائية. في هذه المرحلة بعد أن أضفت الزنجبيل المبشور وأيضا القرنفل، عليك دوما أن تقومي بعملية التقليب وعملية التحريك كما تشاهدي أمامنا الآن. مع الاستمرار في عملية التقليب والتحريك سوف يتحول لون الخليط إلى اللون البني الذهبي كما تشاهدي أمامنا الآن في هذا الفيديو. الآن تقريبا بدأنا ننتهي من الخطوات النهائية لهذه الخلطة. مع عملية التقليب الخليط أضيفي في هذه المرحلة بعد أن يصبح اللون بني غامق أو ذهبي، أضيفي ملعقة كبيرة من عسل النحل. عسل النحل يساعد في علاج السعال المترافق، بالذات في صعوبة النوم، السعال الذي يحدث ويؤدي إلى صعوبة في النوم، وأيضا يخفف بشكل كبير من السعال الليلي لدى فئة الأطفال بالذات. أيضا يخفف من الالتهابات التي تكون متواجدة أو التي تصيب الحنجرة. أيضا يعمل العسل على تخليص المريض من البلغم. في هذه المرحلة أختي في الله أضيفي ملعقة واحدة صغيرة من بودرة العرقسوس. يعتبر العرقسوس ملطف ومهدئ للشعب الهوائية، وأيضا مهدئ للأغشية المخاطية، يساعد في تخفيف الاختناق، وأيضا يساعد في تخفيف التهاب الحلق بشكل أساسي. هناك طريقة بريطانية لمعالجة السعال تعتمد على الغرغرة بالماء الساخن وملعقتين صغيرتين من عرق السوس يوميا، مرة في الصباح وأيضا مرة في المساء. إذن أخواتي في الله، بعد أن حصلت على هذه الخلطة
وأصبحت تقريبا شبه جامدة، قوم الآن بعملية سكبها إلى دوائر أو إلى أقراص صغيرة جدا كما تشاهدي الآن أمامك. الآن تقريبا تكوني قد حصلت في هذه الخلطة على ما يقرب من 30 أو 40 قرص. الآن أختي في الله اعملي خلطة بسيطة جدا مكونة من الزنجبيل البودرة المجفف مع سكر مطحون، وأضيفي هذه الخلطة البسيطة اللي هي سكر مطحون وزنجبيل مطحون على الأقراص لكي تضيف قيمة وفائدة بشكل أكبر لهذه الأقراص. الآن أختي في الله قومي بتجميع هذه الأقراص كما تشاهدي التي حصلت عليها هنا. أقراص رائعة جدا مكونة من خلطة طبيعية تساعد في علاج السعال، أيضا مفيدة جدا، أؤكد أنها مفيدة لسوء وعسر الهضم. ضعي هذه الخلطة كما تشاهدي الآن في علبة فارغة، علبة نظيفة لا تحتوي على الجراثيم. بالإمكان أن تحتفظي في هذه الخلطة لفترات طويلة جدا جدا، يمكن أن تستخدميها على فترات، يمكن أن تستخدميها عند اللزوم. هذه إن شاء الله الخلطة أو هذه الأقراص تساعد وبشكل كبير في علاج التهابات الجهاز التنفسي، أيضا التهابات القصبات الهوائية، أيضا إن شاء الله مفيدة لعلاج البلغم والكحة. وأتمنى أخواتي في الله أن تكون هذه الوصفة الطبيعية قد أفادتكم بشكل كبير. أتمنى أن تكون أيضا نالت رضاءكم وإعجابكم. أتمنى أن يكون هذا الفيديو قد حصل على إعجابكم. لا تنسوا أن تشتركوا في قناتي على اليوتيوب وأن تفعلوا زر الجرس حتى تصلكم إشعاراتنا الجديدة أولا بأول. إلى اللقاء في فيديوهات جديدة.